حرام والله اروح اشتري كوبايه الزبادي بالسعر ده، كده في حاجه غلط. قومي يا ستي تعالي نعمله بابسط طريقه وخطوات مفيش اسهل منها. حتى لو مش عندك ماكينه الزبادي هيطلع ناجح وكريمي ومتماسك. وهقولك على غلطه دايما بنقع فيها كلنا، بتعمل طبقه ميه من على الوجه. يلا نشوف هنعمله بخطوات بسيطه ازاي، بس يا ريت نصلي على الرسول. عندي 2 لتر من الحليب، يفضل يكون كامل الدسم وبخيره، يعني تجيبوه من عند حد مضمون عشان يديكي نتيجة وطعم حلو. هضيف الكمية كلها في الحلة وارفع الحليب على النار عشان يغلي، ودي أول خطوة. لازم يغلي كويس، وطول ما هو على النار أفضل أقلب فيه. بعد كده ببطل تقليب واسيبه يغلي كده مع نفسه لمدة دقيقة وارفعه من على النار. في اليوم ده أنا كنت مستعجلة عاوزاه يبرد بسرعة، فنزلت بالكمية كلها في البولة الإزاز عشان يبرد أسرع، بس لازم نغطيه بطبق أو أي حاجة عشان ما يكونش طبقة قشطة تكون كبيرة. بعد شوية بعد ما برد تعالوا نشوف الاخبار. عمل قشطه بسيطه، هبدا اجمعها كده بالمعلقه واضيفها في الخلاط، اضربها مع باقي المكونات، بتعمل وش وطعم حلو قوي. لو بتحبيه اخف بتستغني عنها. كلنا او معظمنا ما عندهمش ترمومتر في البيت، فبنقيس بايدينا بالطريقه العاديه. لازم يكون دافي زي رضعه البيبي، لا سخن يموت لك الخميره ولا بارد الخميره مش هتشتغل. الكميه دي هضيف عليها كوبايه كبيره من الزبادي البلدي، انا جايباها ب9 جنيه والله. هضيفها مع القشطه في الخلاط على معلقتين من السكر او العسل، بس اضيع المزازه اللي بتكون فيه. ممكن تستغني عن الخطوه دي، بس جربوا التكه دي هتعجبكم. كبشتين من الحليب ونشغل الخلاط دقيقه. بعد ما بنضرب في الخلاط بيحصل رغاوي كده على الوجه، لازم نتخلص منها بالمعلقه، وننزل على طول بالخميره على الحليب ونقلب لمده دقيقتين بالمضرب اليدوي لحد ما كله يتجانس مع بعض. والخطوه دي بتكون مهمه. بعد ما بتقلبي لاحظتي ان في رغاوي تاني، تقدري برضو تتخلصي منها. هنجهز بقى الكوبايات، ما شاء الله هنعمل كمية حلوة، يعني توفير التوفير. نسيت اقول لكم، اللي بيحب طعم زبادي الشركات، لكل لتر حليب كوباية صغيرة. ال 105 جرام من زبادي الشركات هتديكي نفس التست بالظبط، الاتنين بيكونوا حلوين. انا بحب طعم الزبادي البلدي فبستخدمه. هعبي بقى الكوبايات كلها وارص في صينية ألمونيوم كبيرة. المية هنا لا مغلية قوي ولا كمان باردة، يعني ايدك تتحملها، سخنة بس ايدك تتحملها. هضيفها لحد نص الكوبايات. هنا بقى انا هستخدم فويل ولا استرتش ولا كل الكلام ده، وهقول لكم ليه بعد شويه. هغطي بفوطه تكون تقيله او اي حاجه كمر كده، قماشه تكون تقيله كده، وتكوني مدفيه الفرن من قبلها ب5 دقايق وتقفليه. هتضيفي الزبادي ليله كامله ومحدش يفتح عليه نهائي. وده بقى شكله بعد ما قعد في الفرن ليله كامله، يعني لو هتعمليه من بالليل يبقى الصبح والعكس. شايفين ما شاء الله من قبل ما يخش التلاجة متماسك وناجح، ولا عمل ميه ولا اي حاجه. نبعد خالص عن الاسترتش والفويل، فعلا انا جربته قبل كده بيعمل طبقه ميه على وجه الزبادي. دخلته بقى التلاجة ساعتين 3 ويطلع بالجمال والعظمه اللي انتوا شايفينه ده، متماسك وتحفه. الكوبايه دي تعمل كوبايتين والله، يمكن 3 من اللي انا جبتها ب9 جنيه. شايفين مدى التوفير يا جماعه؟ اعمليه في البيت، كل اللي هتغرميه الكوبايه اللي انت هتجيبيها في الاول ب9 جنيه، وعلى رمضان هتكون ب15 جنيه، ده اللي انا عرفته بعد كده. بس تاخدي بقى كوبايه منه وتعمليها خميره في الزبادي اللي بعد كده طول شهر رمضان. الزبادي في بيتك كريمي وطعمه تحفه، وطبقه القشطه ملاحظينها على الوجه، ده بسبب جوده الحليب. شايفين بقى الجمال؟ كريمي وتحفه، ولا عمل ميه ولا حاجه، ومتماسك. احلى وانضف واوفر كتير من الجاهز اللي انتوا بتجيبوه. جربوه، وكل سنه وحضراتكم طيبين. باي باي.